أخبار من العالم في هذه الصفحة من المتفرقات. بوتيتو هالكلب الأبيض المهضوم عنده ميزة خاصة، وهي إنه شاطر كتير بالحساب، لأنه خضع لعدة ساعات من الدرس المكثف على إيدين صاحبه يلي علمه جدول الضرب وعمليات حسابية مثل الجمع والطرح والقسمة. هالكلب بيتجاوب مع صاحبه وبيرد على طريقته الخاصة، كما عنده القدرة إنه يحفظ أرقام تليفونات وأعمار الجيران. إلى كندا، حيث لبست المدن والبلدات حلة العيد وعم تتحضر لاستقبال طفل المغارة. الشوارع والساحات العامة تزينت بالأشرطة الملونة والأضوية اللي أبهرت السكان والسياح، كما تخلل الاحتفال عرض مميز للألعاب النارية اللي زينت سما العاصمة. بالبيرو تمكن فريق من الباحثين على السواحل الشمالية من إنقاذ دلفين صغير كان ذنبه معلق بحبل كبيرة، مما تسبب بإصابته بجروح. فريق الباحثين قدر إنه الحبل كان له أكثر من شهر ملفوف على ذنب الدلفين نظراً لوضع الجروح اللي أصيب فيها، الأمر اللي ما كان عم يخليه يتحرك أو يأكل بسهولة. نشرة بيروت اليوم انتهت، جميع العاملين فيها يشكرون لكم حسن المتابعة. تابعوا دائما أخبارنا على تويتر MTV Lebanon News، على فيسبوك MTV Lebanon و MTV.com.lb. تابعوا الحوار الذي تجريه الزميلة دونيز رحمي فخري مع الوزير السابق الدكتور طارق متر. إلى اللقاء.